احنا مش عارفين يعني هلا اذا يلا كيكي يا غني شو بغني؟ لا ما نشوفهم بس مو بالبترول لا نجوى ايه لا مش بغني ما راح بتغني لليلى مراد بتغني لعبيد الجوهر بتغني لاسمهان بتغني للعمالقه غني راح غني قهوه كنت حابه غنيه وما مشي الحال انت هيدا انا بسوي فيديو عادي اهوى انا اهوى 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 اهوى